مرحبا بكم bienvenue sur la chaîne تاع فؤاد. اليوم غادي نديرو ان سابلي او سيترون. il est très facile روعه. il est très bon. سيتروني خواتاتي ما غاديش تندموا عليه. surtout اللي يبغوا السيترون محبين السيترون ceux qui aiment le citron ils vont se régaler. غادي c'est une recette vraiment روعه. نبدو على بركه الله بالمقادير. اش عندنا زوج حبات بيض، عندنا كاس سكر غلاس، كاس مايزينا، ان فيغ اتي كبير تاع زيت، عندنا زوج تاع لي دو سيترون، زيت دو سيترون، اون بيسه سمن ما نساوهاش، 250 غرام دو بور و ان دومي باكي دو لوفور. هذا من نقلاخو في هذه لاباط. بون نبدو دروك على بركه الله. نكتبو الدهان تاعنا 200 دهان توجور اون بوماد بيان سور، دهان اون بوماد نخرجوه. فوالا 250 تاعنا تاع الدهان. هنا الدهان كل وحده وكيفاش تخدم. انا خدمت بصول، نخلوه. هنا اش نديرو؟ هنا نكتبو 250 غرام تاع الدهان كما قلت لكم، لو فيغ ا لويل تاع اتي دويل فدروه هنايا. هنا تنجمو تخدمو بيديكم، تنجمو تخدمو بالبيتريت، تخدمو بالباتور، باي حاجه تبغوا تخدمو بها ما كاش مشكل. انا غادي نخدم بالباتور. هنا دا شوفوا هنا كي راه اون بومات الزيت مع الدهان. دونك شنو نديرو؟ نقدبوا السكر غلاس تاعنا، نقدبوا السكر غلاس تاعنا مغربل بيان سور. السكر تاعنا مغربل، ندخلوا السكر غلاس. هنا راني دخلت السكر غلاس كما راكم تشوفوا. نزيدو شويه. هنا اش ندير؟ نزيد البيض تاعي. حبات بيض هنا اش نزيدو؟ نزيد هذوك لي دو سيترون زاز تاعهم. هنا زاز دو سيترون. هنا نليبرو الليمون، هنا نليبرو لو سيترون، نليبرو الليم، يفون سو ريغالي. نزيدو مغرف جوج السوب. هذا نوخرو بس غادي نخدمو به لا كريم باش نلصقو لو بسكوي، ونزيدو نديرو به لو كلاصاج تاني باش نديرو به لو كلاصاج. فوالا هنا بون خلات ان بو هنا باش ندخل. هنا نزيدو مايزينا تاعنا راهي مغربله توجور. انا توجور نغربلهم. هنا ندخل هاك
ما تطيش علينا. بون سي بون. دونك باش نزيدو لا فارين تاعنا او فور ا مزور، نزيدو هنايا ما ننساوش لا بانسي دو سيل. Parce que la pincée de sel, elle nous fait ressortir le goût la farine. هنا ندير غير شويه، من بعد غادي نستعمل هنا اوبليجي نستعمل يدي دروك. فوالا هنا خاصها الزيت. من هنا ملي تبغوا تخدموا، انا كيما اليوم نسيت، صح ملي تبغوا تخدموا انا نضل نغربلها في هكا ريسيبيون ونقلع منها، ما نضليش الاخر. نديرو نص، هنا نديرو نص باكي تاع لو قد مغرف صغيره سيتو با بلوس. النشا ولا اللي لاباط تاعنا تكون طريه، ما نيبسوهاش. وتوجور ما نعجنوهاش. نزيد هنا لا فارين، جو بو با vous dire la quantité شحال، باسكو تو ديبون كل وحده لا فارين تاعها وكل لا غروسور تاني تاع البيض. هنا يدير لكم كميه لاباس بها ويجي طري. هنا غير نلاينو فوالا. فوالا نزيد خاصها. هاي وينا شوفوا كي جات طريه. شوفوا هنا الا قد تخلوا لاباط طريه. شوف ها هنا اش ندير، نخليها دو كوتي. دونك نديرها في بوسه، نديرها
فريجيدير واحد 10 مينوت ولا لو طون اللي نديباراسي هنا لو بلونشي وسنتغي فيما بعد. لو طون اللي لاباط تاعنا راهي تريح في الريفريجيراتور واحد 10 مينوت ولا كاردور، حنا شا نديرو نوجدو لا كريم تاعنا اللي غادي نلصقو بها لو صابلي تاعنا، نوجدوها ونخلوها دو كوتي. بون شا نسحقو، نسحق 2 مغارف مارغرين تاع الصوت، 2 مغارف هنايا. هنا نديرو غير اون بوتيت كونتيتي ولا خاصنا نعاودو نزيدو. فوالا نزيدو. بون ديجا هنا باقي لي قد 2 مغارف، نكملها. فوالا فوالا نزيدو لها مغرف 2 مغارف زيت، 2 مغارف زيت. وهنايا نزيدو هنا نزيدو مغرف تاع سيترون، جو كان نبغي السيترون سا فولونتي. وهنا انا نخدم بهادو لي بات ا سيترون، هنا نزيد غير شويه غير نقول باش تعطينا هادي لا بات او سيترون فيها لا روم اي لا كولور. هادي فريمون هادو لي بات هادو ils sont très bonnes. juste une goutte. Hop, voilà. parce qu'on a des citrons. هذا الثاني نسحقو في الكلاصاج. داكشي ندير نخلط كلشي بالباتور. هنا باتور تاع خدمت بيه داك ما غسلتهاش، غادي نخدم بيه توجور. وهنايا نسيت باش نقول لكم 2 مغارف تاع سكر كلاص. هنا نسيت باش نشعل السكر كلاص، 2 مغارف سكر كلاص نسيتهم. ونخلطو. هنا فوالا هاوينا هاوينا نشوفوا فيها. هنا اش نديرو هنا نايموها هنا. شوف هذه غادي تاخذنا ولا خاص ثاني نزيدو باسكو مع لي او سيترون لا كريم او سيترون ما عندناش نسقو بها بزاف لي صابلي. نديرو انا ندير اون بوتيت كونتيتي ولا خاصني نزيد. هنا با هذا تاع ماكارين اللي درك خدمنا به ما نضلوش نقوو في الماعين على رواحنا. هنا غير في هذا نديرها تبرد في الفريجيدير. فوالا ها هي هنا غادي نخدمو بها دروك. دونك ما غاديش ننساوها ولا يحسبوها دهان ولا بون تبغوا ديروها فيها بول ديروها. مي فيكو هذا راه خاوي درت فيه. فوالا شوف قطعتنا كميه من كانت في هذا ما تتباعش بصح. شوف هنايا كميه قطعتها لنا لاباس بها. هنا غادي نبلع عليها ندير فريجيدير ودوك نجبد لاباط تاعنا ونبداو نخدمو على بركه الله. هنا شندير الكل هنا الصابلي شحال قطعت لي هنايا. هنا 2 بار شوفوا. نبداو نجبد اون بار درتها في الريفريجيراتور. نجبد اون بار نخدم بها ولا نخليها في الريفريجيراتور. من نكمل هذه نجبد هذه
هنا اش نديرو باش العجينه تقعد لي طايه. ندير البولسات هادو بابي كويسون باردون، بابي كويسون ولا بابي كويسون. هنا عندنا ليمون. بون انا غادي نخدم بهذا. هاوينا هنا اي مول عندكم ديروا به بهذا ثاني، الا بغيتو بهذا هذا اي مول كاري تو سكو فوزافي في الدار تخدموا به. انا باغي نخدم بهذا. هاوينا عجبني هذا المول باغي نخدم به. فوالا نقلع. خوني هاد لاباط تجي فريمون طايه بزاف وتجي اون كونتيتي شابه. هاي بدو زو تعطينا زعما كميه لاباس بها. ولهنا اللي تبغي تدوبل لي زانغريديون دوب باش دير دو زو. دير طل دهان. هنا دير طل دهان ودير ربع حبات بيض، زوج كيسان سكر كلاص، زوج مازينا الدوبل، ان باكي دو لوفور. شوف كيما تربلناش من نديرو دي ساشي ولا بابي كويسون تجينا سهله. هنا شوفوا الاخر تاعها ندخل هنايا. فوالا سي بون. نبداو نقطعو. نبداو نقطعو. ما نركوش وما نخلطوش. فوالا هنا نبدا هنا ها شوف ملي هاك تجي اوموا هاك. هنا شوف هنا نبلاصيها كاع في البلا تاعنا. اونتر طون الكوشه شعلناها بيان سور. هاي تحمى. نبلاصي كاع في البلا تاعي وسنلتقي فيما بعد. هنا الصابلي تاعنا كي يطيب كي يجي داير. شوفوا مش ما نحرقوش. هنا درت وحده مع وحده ديجا باش نلصقوه. هنايا باش نلصقوه غادي ندير وحده مع وحده بلا كريم اللي ساع اون لا بريباري تاع السيترون. هاي وينه ريحتها ما نقولكمش. دونك نبدا نلصق فيه. فوالا فوالا نضرب هادي. فوالا يجي طري يجي شباب. فريمون لا كريم ريحتها سيترون. هنا ماشي غير هذا الاخر اللي قطع عليه ديجا راه قطع عليه بلا وخد اخر كيما هاك وسنين وخد اخر راه يطيب. زعما متقولوش هذا ما قطع صاي. دوك انا نلصق كاع هادو قدامكم. دوك كاع نلصقهم وسنلتقي فيما بعد. ها وينا الصابلي تاعنا شحال قطع لنا. ها وينا شوفوا. شوفوا شحال جا شباب جا طري. شوف هنا شوالا نخلو الصابلي تاعنا حتى يبرد مليح مليح. يبرد تماما يغفخوادي كومبليتمون باش نلصقوه بلا كريم. باسكو كون هو حامي ونزيدو نلصقوه بلا كريم لا كريم تطلق. وهنا عندي ملاحظه الا ديروا بهذا الطابع. يعني عندكم هذا الطابع تاع الدمعه سمو تاع الدمعه. راكم تقطعوا هادي غير نسيت ما وريتها لكمش بين قعدت نخدم. فاتتني. قطعوا مين تقطعوا اما لي راكم قطعتو سور سو سونس هذا. قطعتو لا بروشين فوا زيد قلبوه لو سونس انفيرس هاك. هادي تجي من قطعوا باش تطيقوا تلصقوا الحبه مع اختها. باش تطيقوا تلصقوا الحبه مع اختها. بس كنت هاك شوف باش تطيقوا هادي ماشي ملصقه. خليتها لكم. شوف من تقطعوا هاك وهاك صافي باش تطيقوا ديروا كيما هاك. سينو نعطيكم اكزومبل واحد اخر.
هاوينا هنايا هادو زوج ما ملاخرين قطعتهم دو ميم سونس سكيفي ما طيقش تجيني خليتها لكم تشوفوا ما طيقش تجيني كيما هاك فهمتوا ما طيقش تجيني كيما هاك دونك اوبليجي ديروا لها هاك بون هاك تاني هاك وما تبانش بصح كيما هاك تقطعوا هاك بهذا بغير هذا الطابع تاع الدمعه تقطعوا كاع هاك وتعاودوا في لا دوزيام تورني تقطعوا هاك لو سونس كونترير خطره هاك وخطره هاك هذه هي اللي بغيت نقولها لكم وتخلوا حتى الصابلي تاعكم يبرد باش تقول تلصقوا هنايا كيما هذا من كنا ديروا دو ميم سونس ما تقولش تلصقوا دونك وزات اوبليجي ها غادي ندير هاك هنا نخلو لا كريم تاعنا الصابلي تاعنا يبرد فوالا شوف هنايا ها درت حبه تما كي جوغ حبه فوق حبه بصح مين تقلبوا خطره هاك خطره هاك المول تاعكم هاوينا هنا غادي تيقول تلصقوا فوالا هنايا لا كريم باش تشد الا لو صابلي تاعنا يكون بارد فوالا حبه مع اختها فوالا هنا اش غادي نديرو دروك نخرو هنا غادي دروك نديرو لو كلاصاج انا لو كلاصاج درته غادي نعطيكم غير اش ندير هاوينا لو كلاصاج درته دوك غير نزيد نضربه معكم هنا عندي هذه الكاس هذا تاع لاتاي ولا اون ميزور بون تصغروا ما تومو لا كونتيتي لا عندكم كونتيتي تاع صابلي كبيره ديروا لا ميزور تاعكم كبيره ولا عندكم كيما هنايا كونتيتي صغيره ديروا غير كاس تاع لاتاي الوغ كاس هذا تاع لاتاي زيت كاس حليب وكاس ليم تخلطوهم كاع هكا ضربوهم ومن بعد تزيدوا هذا تزيدوا اون كويير كافي من هذا باتا سيترون منا لو غو دو سيترون اي لو كولورون دو سيترون وتزيدوا كاس ما ديروش مزهر كاس تاع ليم هذا كاس ولا نص كاس تاع ليم هذا كاس حليب كاس زيت وكاس ليم تخلطوا كاع في رحبه ومن بعد تكونوا مغربلين السكر كلاص تزيدوا وفور ا ميزور حتى تعطيكم حتى يولي لكم كيما هكا غادي دروك نزيد نضربه قدامكم ما قدنيش بغيت نديرها اما لا كاميرا طفات لي دوك نزيد نضربه قدامكم باش يولي لذيذ هاوينا الكلاصاج تاعنا ديجا راني سييت هنايا توجور نديرو ونسيو فوق لا غري ناخذ شويه انا نسكريسي على الظهر تاع الاخر انا جو بريفير نسكريفي حبه ونشوف لا نزيدها سكر كلاص ولا ما نزيدش فوالا نزيد نديرو قدامكم نزيد نديرها قدامكم نقلع هذا الاخر هذا اللي تري بون واللي يطيح من التحت نعاودو ريكوبيرو بيان سور ما خافوش نديرو ا فولونتي باش يطيح لنا كاع ما نديروش هاك فوالا ونخلوه يطيح نديرو خير ملي نضرو نغطسو باليد واللي يسيل نعاودو اون فالو ريكوبيري ونعاودو نخدمو به وإلا بقى لكم هذا الكلاصاج الا بقى لكم زعما زياده ديروا في اون بواط وديروا في كونجيلاتور لا بروشين فوا تبغوا تخدموا ولا هكا نورمال تعاودوا غير ضربوه هنا نخدموا تقولين الكاطو ولا يجي هايل نضربو هاك لي كوان اللي ما فيهمش نديرو لهم ديروا ما تخافوش فوالا هاك
اي انسي سويت تتكملوا كاع الاخر تاعكم الصابلي تاعكم. دوك انا كاع نكمل هادو سنلتقي فيما بعد. ها وين الصابلي تاعنا بعد ما كملته درت له كاع لو كلاصاج تاعو. ها وين شوفوا كي جا لو كلاصاج شباب. هنا من نديروا لو كلاصاج كاع انا لصقت هادو حبيبات لي بيبي دو شوكولا. هنا لصقت هادو لي بيبي دو شوكولا. درت هذا الموديل ولا هذا الموديل هكا. درت هادو تاني تنجمو ديروا كيما هاك تزوقوا هاك تاني. ها لي شاطره ها وين زويق ولا ديروا تاني كيما هاك juste quelque chose de simple avec des petites perles. Moi je préfère les pépites de chocolat عجبوني كتر. هادو عجبوني هاد الموديل ويجي طري. شوفوا كي يجي طري. هنا غادي شوفوا كي يجي طري. شوف يجي شوف ويجي روعه ويدوب كيما يقول لك يدوب في الفم. il est très bon و il est très très bon. نتمنى ان شاء الله ديروه وتسيوه. هنايا كل انا هنا عطيتكم غير فكره وليكم الاختيار. تبغوا تزوقوها بالشوكولا دوبوها ديسينو كيما هنايا جي ديسيني وفات لو موتيف. ديروا لي بيبي شوكولا ديروا اي موديل. كاين لو شوا كاين بزاف لو شوا بور لا ديكوراسيون. ان توكا جو سويت كو تسيوه ان شاء الله وديروا و il est très bon ويدوب في الفم. il est fondant. Pour ceux qui aiment le sablé au citron, pour ceux qui aiment le citron, ils vont se régaler. نتمنى لكم ان شاء الله ديروا تنجحوا فيه وسورتو جو فودري بيان كو ديروه وتكومونتوا لي كي جاكم. Au revoir et à la prochaine pour une nouvelle recette ان شاء الله.